Hello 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 guys، شلونكم؟ الله، شوفوا منو طلعت ورانا، القمر نفسها. يا جماعة، انا مش لاقي تليفوني يا جماعة. لا sorry، بس عم بكمل لكم. I miss you guys، اشتاقيت لكم كلش هواية. عندي vlog جديد لكم اريد انزله، هم راح يكون طويل بس مو بطول ال vlog اللي already نزلته. وحنصور جلسة حريم اليوم، اليوم حنصور جلسة حريم. بصراحة يعني عندي هواي سوالف الجلسة حريم. صرنا يمكن بنات. لما رجعنا من الصين ما صورنا جلسة حريم. اكتشفت اكتشاف، صديقتي اجتي من الدوحة وعندها صديقات إلها بالدوحة، قايلات لها انه ليش تقولي الدوحة؟ الدوحة الدوحة الدوحة، I don't know ليش حرجتيني bro. شو تقول صديقاتك؟ المهم، صديقتي هي جاية من قطر وعندها صديقاتها بقطر، فصديقاتها يقولوا لها قولي لنور بنين يصورون جلسة حريم، لأنه أصلا إحنا نتفرج جلسة حريم لما نطلع كافيهات، نقعد ونتفرج جلسة حريم ونشرب قهوة. So لما قالت لي هاي الجملة، ما أعرف هاي صدق لو هي تحمسني لو هي تحفزني تكذب علي، I don't know، بس أنا صدقتها صراحة. يقول لك حتى لو كذبت واحد يقول لك إياها وتسعدك صدقها، إذا تسعدك الكذبة صدقها، بس ما أعتقد هي كذبة لأنه صديقتي صادقة والله أعلم. فحمستني انه اصور جلسة حريم، فخلاص صرت بال mood انه اصور جلسة حريم. So جهزوا لي حالكم لسوالف هواية. وعندي vlog، قلت لكم ال vlog اللي عندي اياه جديد مو بطول ال vlog اللي مضى. ال vlog اللي مضى حسيته documentary تبع Netflix، تقريبا 50 دقيقة. بنين، تعرفين ال vlog تبع امريكا 50 دقيقة؟ Wow. شو هاي التسليك؟ تعاي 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 تعاي، تسلكي لي. Wow. ليش تسلكي لي؟ والله ما اسلك لك. ليش تسلكي لي؟ الفيديو كان حلو، حسيته كان 20 دقيقة من قد ما كان سهل. والله الفيديو كلش حلو وهسه عندي فيديو ثاني بس ما ادري يعني. نزليه. انزله صح؟ حلو لانه كل اللي شافه حبه. صح. So yeah, stay tuned، I love you. حبيتك، تنسيت انه راح اصور جلسة حريم. حتسوي طلع حلوة. أشياء.